انا هبطت بلا ما نخبر الخاوة. صعيبة الحالة في الجبل، صعيبة ياسر. درت الشيء اللي كان لازم يندار يا ابني. والله خبيث يا مجرم، تعرف تتساوي ماشي. دروك لازم نروح للجدرمية نسجل روحي. يدوك يسقسوك يحطوك إرهابي تائب. عندي حاجة تهمك بزاف باغي تسمع. شكون انت؟ انت تمنو terroriste، كلب تمنو. اركب. تراهم جبتهم. اركب. كيفاش تعرف l'adresse تاعي؟ كيفاش تعرف اسمي، اسم بنتي؟ ماشي انا اللي قتلت بنتك. هاهم ليك 10 ملايين وحنا رايحين نعطوك الدراهم اللي طلبتهم. بنتي وين راهي؟ بنتي اللي اديتوها لي. ما جعل ربي يغفر لك برك.